دخل Google Maps ما تلقاش هادشي اخي ديالي باش. هوبالا، السلام la famille، نتمنى تكون هذا الفيديو كتلقاكم في احسن الاحوال، ومرحبا بكم في الفيديو الثالثة من سلسلة فيديوهات الطبيعة الكوادلوبيه. وفي هذا الفيديو يلا نمشيو نكتشفوا la plage de Petit Havre والطبيعة اللي دايرة به. Allez، في ال trajet ديال la plage ديال هذا النهار البيس كيخليك شوية بعيد، واحد 800 متر على la plage. غادي نكملوا على رجلينا واحد شوية، غادي نكونوا في la plage. وصلت la plage ولكن لقيتو عامر، ولهذا قررت انني نكمل المشي ديالي نقلب على شواطئ اخرى. بقى معنا القرصايه ودو دي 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 دي. هوبالا، وانا غادي كنقلب على شواطئ اخرى، كندوز حدا هاد الجرف وهاد المنظر البانورامي اللي ما يمكنش دوز من حداه مرور الكرام. كاين بزاف ما يتقال، ولكن ملي كتوقف قدام هاد العظمة هذه ديال الطبيعة كاع ما كنتش متوقع انا بلا غادي نلقى هادشي كامل في هاد ال Petit Havre. قلت اجي نضرب دويره باش نشوف هنا الارجاء كي دايرين. لقيت الغابة دايزه الكلام، لقيت جوج ديال الشواطئ صغار واعرين تا هما، فما تقدرش كاع تسخاب شي حاجة هنا وحاجه تنسيك في حاجة. Bon هذا ما كان. ودابا جيت عجبني هذا ال coin هذا الصراحة، غادي نجلس pour respirer باش نتنفس تنفسات. نشارك معكم ال vue. يلا دابا غادي نكملوا الطريق ديالنا في اتجاه الشاطئ. وبعد مشقة الطريق اللي كانت حلوة الصراحة، الله ماشي زعما شي مشقة اللي خايبة، وصلنا اخيرا le Petit Havre. هانتوما بحر واعر، نخليكم نتوما باش تعطيونا الاراء ديالكم، انا نعطيكم الصور وانتم عطيونا الاراء. ملي كنت في الجرف شفت واحد الشاطئ attirani، ولكن ما لقيتش المدخل ديالو الا بعد مشقة الانفس. خليكم مع الصور. هذا البحر ديال le Petit Havre فيه بزاف ديال البحوره صغار. في الاول وصلت لواحد البحر بيني وبينكم ما عجبنيش، ما بغيتش، ماشي ما عجبنيش، ما بغيتش نصورو حيت فيه الناس بزاف. الساعة غير ضربت واحد الدورة خفيفة بانوا لي d'autres petites plages، منهم هذا اللي راني فيه ومنهم هذاك اللي ليه راه هو فين كنت قبيلة. هانتوما راه بحوره غابرين اخي، تقولوا بلي راه حنا كنلوحوا لكم هذاك الشيء اللي ديال Google Maps. دخل Google Maps ما تلقاش هادشي اخي ديالي باش la famille. بقى دابا السالطو، غتمشيو نضربو السالطو ومن تماك تحركوا ل Pointe-à-Pitre. الطريق ديالي باش نضرب السالطو باش منو غادي نمشي في حالاتي، كنتفاجئ وكنكتشف ثالث شاطئ هذا النهار وهو اللي غادي ندير فيه السالطو. والى هنا la famille la vidéo كتوصل للنهاية ديالها. نتمنى انها تكون لاقت الاعجاب ديالكم. خلونا الاراء ديالكم في les commentaires، وموعدنا يتجدد في la vidéo الجاية.